السلام عليكم. دونك بزاف ديال الطلبه كانوا طلبوني على لابليكاسيون ديال لي بوستولا ديال لا ميكانيك كونتيك. قبل ما نمشيو لي كونترول قال لك ديرنا ان اكزرسيس اللي يكون جلوبال جامع فيه غير لي نوسيون دو باز، لان كاين اللي مازال ما ميتريزاش هادشي بيان. دونك انا صاوبت اكزرسيس اللي كيكون بزاف لي كونترول الى اخره، خصوصا في لي بوستولا، وغادي نحاولوا نصاوبوا كاع داكشي اللي مهم. انا غنمشي نتانتريسا لداكشي اللي مهم بيان. Donc, on considère un système à trois dimensions exprimé dans la base U1, U2, U3, orthonormé bien sûr. Donc, l'hamiltonien du système est donné par, on a des éléments de matrice U1, U2, U3. Voilà. Donc, HU1 qui est H bar oméga U1, HU2 qui est 2 H bar oméga U2, HU3 qui est H bar oméga U3. Donc, le système est décrit par le vecteur d'état à l'instant t est égal à 0 par l'expression 1 sur racine de 3u1 moins i sur racine de 3u2 et la akhiri. Déterminer les résultats de mesure de l'énergie à t est égal à 0. Donc, on mesure l'énergie. Quels sont les résultats possibles? Normalement, il y a la question quotidienne, mais on va نبدلها. شنو هما les résultats de mesure ديال l'énergie à l'instant t est égal à 0. إلا عبرت l'énergie شنو نقدر نلقى؟ Alors, هنا وانا غادي وانا كندير الغابيل. Donc première question, résultat de mesure. بالنسبه للريزولتا دو mesure عقلوا مزيان على انهم l'une des valeurs propres. وحده من les valeurs propres ديال l'hamiltonien هي اللي غتكون résultat de mesure avec des probabilités différentes. Donc غنمشي اول حاجه نكتب h u1 كتساوي h بار اوميغا u1 ياك. هادي شوف حاولوا ما امكن تكتبوها على هذا الشكل، يعني ديكومبوزيوها في لاباز كلها، بمعنى غتكتبوها h بار اوميغا u1 زائد كاينه u2 كاينه، ولكن لو كويفيسيون ديالها هو اللي منعدم، داكشي باش ما كتبناش u2، يعني 0 u2 زائد 0 u3. ندوزو للثانيه h u1 2 كتساوي 2 h بار اوميغا u2 شحال كتساوي 0 u1 زائد 2 h بار اوميغا u2 زائد 0 u3. الوغ هنا h u3 قالوا لي شحال؟ قالوا لي هي h بار اوميغا u3. الوغ نديكومبوزيها حتى هي في لاباز. انا نقول لكم علاش كندير هادشي باش نسهل عليكم الحساب شحال من حاجه. كنظن لا ماتريكس باينه لكم. هانتوما شوف، الا مشيتي حيدتي u1 لي u2 لي u3 تبقى لك h بار اوميغا 0 0 0 جوج h بار اوميغا 0 0 0 h بار اوميغا. دونك هذه هي لا ماتريكس. دونك لا ماتريس h غادي تكون هي دونك h بار اوميغا 0 0 0 2 h بار اوميغا 0 0 0 et h بار اوميغا. Bien, donc c'est là. بالنسبة للريزولتا دو mesure, donc on a h اش كنلاحظو اي diagonale. دونك لي ريزولتا دو mesure يكونوا هما لي زيليمون دياغونو بلا ما نحمق راسي. ملي كتكون لا ماتريس دياغونال بلا ما كنديرش لها لا دياغوناليزاسيون. دونك h اي diagonale اش كيعني هادشي؟ كيعني ان لي ديفيرون ريزولتا دو mesure، يعني لينيرجي E1 تقدر تساوي h بار اوميغا، l'énergie U2 يقدر يكون هو 2 h بار اوميغا، و troisième résultat de mesure هو نيت h بار اوميغا. دونك شحال عندي 3 possibilités، يا اما h بار اوميغا، يا اما 2 h بار اوميغا، يا اما h بار اوميغا. بيان، دونك هذه هي لا بروميير كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون، الوغ دوزيام كيسيون كنديرو فيها واحد البرانسيب سميتو décomposition spectrale. بالنسبه لهاد ديكومبوزيسيون سبيكترال يعني كنمشيو نحسبوا البروبابيلتي ديال اون فالور ان. الوغ باش نحسبوا لا بروبا ديال اون فالور ان سهل. ردوا البال، شحال عندي من فالور بروبر؟ عندي 1
جوج ثلاثة غير وحدة معاودة يعني دو فوا ديجينيري. دونك شنو غادي نقول؟ غنقولو بوغ دو اش بار اوميغا يعني اون فالور لي نون ديجينيري. بالنسبة للكا نون ديجينيري كتكون فيه لا بروبا بي ديال دو اش بار اوميغا شحال كتساوي؟ كتساوي لا نورم ديال واحد لو فاكتور دو باز مضروب في بسي دو تي ايكال زيرو لو نورم او كاري. شنو هو هاد الفاكتور اللي هنا؟ الوغ غادي نجي نضرب طليله فين؟ ماشي في لا ماتريس ولكن في هادشي اللي كتبت في الاول. الوغ شوفوا مزيان، هاد فين هي لا فالور دو اش بار اوميغا؟ هي هادي في اين باز مكتوبه في لا باز او 1 او 2 او 3 ولكن سويفون كال فاكتور؟ سويفون او 2. دونك غادي نجي لهنا وغادي نكتب او 2 صافي ونحسب. لاحظوا هذا سي ان برودوي سكالار يعني او 2 تدخل على بسي دو تي 0. فين هي بسي دو تي 0؟ هي هادي ياك. دونك ملي غادي ندخل او 2 الا دخلت على هذا شحال تعطيني؟ زيرو. علاش؟ حيت قلنا او 2 او 1 زيرو. الا دخلت على هذا تعطيني موان اي سور راسين دو 3 ولا دخلت على هذا تعطيني زيرو. دونك كتدخل اونيكمون على لو ميم فيكتور دو باز غير هو تيكون كاد حيت هذا اللي كنضربو فيه حنا سي ان بغا. دونك هاد او 2 غيمشي لعند هاد او 2 اللي هنا وتبقى لي موان اي راسين دو 3. دونك نكتب سي لا نورم ديال موان اي سور راسين دو 3 او كاري شحال كتساوي؟ كتساوي واحد على 3. بيان. دونك هذا هو لو بروميي ريزولتا. لو دوزيام ريزولتا الوغ فيه واحد لا ديجينيريسونس خاصنا اكسبريميوها. دونك عندي اش بار اوميغا دو فوا ديجينيري. كاين هادشي كيعني ان لا ديكومبوزيسيون سبيكترال يعني لا بروبا غتبدل. غنمشيو نديرو بي ديال اش ديال اش بار اوميغا شحال كتساوي؟ اجي لهنا اش بار اوميغا اللي هي الريزولتا ميجور فين جاتني؟ عندي في تقريبا في جوج، عندي في او 1 وعندي في او 3. دونك سويفون او 1 خاصني ندير بروبا، سويفون او 3 خاصني ندير بروبا ولكن ندير لا سوم ديالهم. دونك هي لا نورم ديال او 1 بسي دو تي تيغال زيرو او كاري بلس لا نورم ديال اش ديال او 3 بسي دو تي تيغال زيرو او كاري. بيان نحسبو هادي. دونك هادي غادي تعطيني سي 1 sur racine de 3 la norme ديالها au carré plus i sur racine de 3 en norme carré. علاش؟ شنو قلنا؟ قلنا ملي غادي تدخل او 1 على هذا تخلي ليا 1 على جذر 3، ملي تدخل او 3 على هذا تخلي ليا اي على جذر 3. ولكن في الاخر كيكون نول يعني الا دخلت او 1 اونيكمون تدخل على هذا تعطيك هنا 0 هنا 0 ولا دخلت او 3 تعطيك هنا 0 هنا 0 هنا اي sur racine de 3. دونك هذه اللي حسبناها très facile de trouver 1 sur racine de 3 plus 1 sur racine de 3 au carré, donc c'est 2 sur 3. Bien, donc هذه هي la deuxième probabilité. On remarque que la sommation des probas égale à 1. علاش؟ حيت عندي 1 على 3 زائد 2 على 3 كتساوي 1. صافي. c'est un moyen de vérification واش la probabilité ديالكم صحيحة ولا لا. ندوزو دابا شوية لي كيسيون اللي كيدوخوكم. بالنسبه للكيستيون عندك سوا بسي دو تي تيغال زيرو كتساوي اون سوماسيون ديال لي كوفيسيون سي ان ا لانستون تي تيغال زيرو او ان يعني مكتوبه في لا باز او ان لا فورم جينيرال ديال لو فيكتور ديتا. قال لك ا ليد دو ليكواسيون دو شرودينغر كالكولي بسي دو تي ا لانستون تي كيلكونك صافي اون فونكسيون دو بسي دو تي زيرو. بمعنى بغيت نبين باللي ليتا ا لانستون تي اي انديسيرنابل افيك ليتا ا لانستون تي تيغال زيرو. دونك ليتا انيسيال مهم في ليفوليسيون طومبوريل ديال لو سيستيم. دونك نديرو الرابيل يعني هذه بحال كيسيون دو كور. troisième question on a اش كنعرفو باللي بسي دو تي écrite sous forme sommation ديال اش ديال لي سي ان 0 ديال اش ديال او ان. بيان اول حاجه نمشيو نديرو هي ايكواسيون دو شرودينغر. شنو هي ليكواسيون شرودينغر؟ في لا باز في الفيكتور ديتا
في l'espace des étapes, pardon, il y a I H bar D de psi de T sur dt égale à H psi de T. Bien. يلا نعوض دابا بسي دو تي بالاكسبرسيون اللي عطاوني الفوق. دونك شغادي تعطيني اي اشبه l'opérateur dérivé sur dt, c'est un opérateur هذا. نحل دونك sommation ديال سي ان زيرو شنو كاين هنا يو ان ياك ولا لا سي ان هادي باردون هادي راه à l'instant t égale à 0 دونك هما بغاوها à l'instant t ultérieur دونك هنا غادي تكون t متفقين. سي ان نشوف هنا عندنا بسي دو تي تيغال 0 سي سوماسيون ديال سي ان 0 يو ان دونك هنا بغاوها هما فين في تي كيلكونك دونك هادي غادي نديرو هاد تي باش نجي لهنا وندير هاد تي صافي ماشي في الزيرو. شحال كتساوي نرجعو سي اش سوماسيون ديال لي سي ان دو تي يو ان. مزيان هادو نقدر ندير لهم اون بيرموتاسيون. دونك شنو غادي نخرج هادي على برا. شوف غادي تولي سيغما ديال اي اش باغ هذا سكالير يدخل على برا ياك. ردوا معايا الباش واش نكتب دي ديال سي ان دو تي على دي تي شحال كتساوي سيغما ديال اش سي ان دو تي يو ان. وهنا ما ننساش يو ان ياك. ولكن ردوا معايا البال هادو سون دي فيكتور مي كيتساواو جوج ديال لي فيكتور يعني لي كومبوزون ديالهم كيتساواو يعني بامكاني نحيد يو ان من هنا و يو ان من هنايا وسيغما تحيد وسيغما تحيد. شنو غتبقى عندك؟ غتبقى عندي هاد ليكسبرسيون. شنو خاصني نمشي نجبد سي ان دو تي دابا. دونك ساهله ندير اي اش بار شوف دي دو سي ان دو تي سور نجيب هذيك سي ان دو تي اللي هي نجيبها هنا ايغال ا اش دي تي. بيان دونك شنو درت جبت سي ان دو تي لتحت و دي تي ديتها للجهه الاخرى. هذا غادي يعطيني ال ان معروف. دونك غنلقى سي اي اش باغ نديو حتى اي اش باغ الجهه الاخرى. دونك غادي نخليو دي دو سي ان دو تي sur Cn de t égale combien? Égale à moins h sur h bar dt. Alors هذه غادي تعطيني l'intégrale ديال dt ولا d de Cn de t sur Cn de t dt qui est égal à l'intégrale de moins h sur h bar dt. Donc les instants entre t0 et t. t0 et t. t0 اللي غالبا تيساوي 0 يعني نديرو هنا 0 وهنايا 0. بيان يلا هادي سي ln. دونك هي ln دو سي ان دو تي موان ln دو سي ان دو تي 0 يعني سي ان دو 0. تقولنا تي 0 هي 0. شحال كتساوي موان اش سور اش بار تي موان تي 0 يعني تي. متفقين؟ دابا ردوا البال ln دو ا موان ln دو بي هي ln دو ا سور بي. دونك ln دو سي ان دو تي سور سي ان 0 شحال كتساوي موان اش سور اش بار تي. وفينالمون غادي نلقى بلي سي ان دو تي كتساوي سي ان 0. هاد ال ان باش نحيدو اش كندير اكسبونونسيال. دونك نضرب في اكسبونونسيال موان هنايا اي اللي هي ان اي كاين اي وهنا كاين اي حتى ضربت في اي وقسمت على اي باش عطاتني ديك موان اكسبونونسيال موان اي سور اش بار اش تي. مزيان. دونك نمشي ليطا ديالي بسي دو تي شحال كيساوي سي ان دو تي 0. دونك سوماسيون على لي سي ان دو تي يو ان ياك. دونك بسي دو تي ايغال سوماسيون على ياش على لي سي ان دو تي دونك لي سي ان 0 اكسبونونسيال موان اي سور اش بار اش تي ياك يو ان. شنو يطرا خرج هذا على برا. دونك بسي دو تي
égale exponentielle moins I sur H bar HT, sommation de Cn de 0 UN. Alors, شنو هي هذه هي اللي عطاونا هنا صافي. دونك يمكن يكتب l'état psi de t finalement c'est exponentielle moins I sur H bar HT. L'état psi de t est égal à 0. Donc, هذه هي la relation بيناتهم. C'est une question de cours. Bien. On déduire l'expression de psi de t dans la base U1, U2, U3. عاوتاني هذه راه ما كاينش سهل منها. صاوبوها هنا. Donc, quatrième question. L'état à l'instant t عقلوا عليه مزيان كتبوهم هو psi de t égal. شوف هي 1 على جذر 3. شوف عندك l'état هنا ما فيش اكسبونونسيال. دابا غتدخل عليه اكسبونونسيال. في U1 تكتب لينيرجي E1، في U2 تكتب لينيرجي E2، في U3 تكتب لينيرجي E3. يلا هذه هي اكسبونونسيال موان I sur H bar. وشنو هي لينيرجي في U1 قلنا هي H bar اوميغا. دونك H bar اوميغا T U1 شفناها بلس ولا موان I sur racine de 3 exponentielle moins I sur H bar. La deuxième mesure est de H bar oméga T. U2 plus I sur racine de 3 exponentielle moins I sur H bar oméga T suivant U3. Donc, هما les valeurs propres. H bar oméga, juge H bar oméga, H bar oméga. مزيان. دونك ملي غنحسبها هذه غادي تعطيني فينالمون بسي دو تي كتساوي هي 1 على جذر 3 exponentielle moins I oméga T U1 moins I sur racine de 3 exponentielle moins 2I oméga T U2 plus I racine de 3 combien exponentielle moins I oméga T U3. Bien. Donc, هذا هو l'état à l'instant T ultérieur. Bien. La cinquième question. Il nous demande de calculer la valeur moyenne à l'instant T égale à 0, puis la valeur moyenne à l'instant T. Alors, شوف أنا عندي deux procédés. Un procédé بهم بجوج. ندير la définition وندير la décomposition spectrale. Le principe ديال la décomposition spectrale. Bien. Donc, je vais dire, cinquième question. Valeur moyenne de H à l'instant t est égal à 0. ما هو إلا psi de t est égal à 0. H psi de t égal à 0. ياك يلا égal. شنو هي psi de t؟ خليها واه باش تجيني سهلة في الحساب. و H شنو هي؟ قلنا هي H بار أوميغا 0 0 0 جوج H بار أوميغا 0 0 0 H بار أوميغا. هادشي كامل بسي دو تي ياك كتبوها بسي دو تي 0. بيان. الوغ باش تجيني قضية سهلة شنو قلنا؟ هذا فيكتور بغا والبغا كيتكتب سو فورم دو ليني. دونك غادي نكتبها هي 1 على جذر 3 U1. دوزيام كومبونزونت سي موان اي سور راسين دو 3. ولكن نردو البال موان اي راه درت لين كنردها كولون و لي زيليمون كندير لهم الكونجوغي. يعني الكونجوغي ديال اي ديال موان اي راسين دو 3 هو اي راسين دو 3 وهنا موان اي راسين دو 3. نضربها في لا ماتريس هادي. دونك هاد لا ماتريس نكتبها 1 0 0 0 جوج 0 0 0 1. تسولوني على ديك اش بار اوميغا فين جات نقول لكم ديروها هنا اش بار اوميغا احسن صافي. خرجتها على برا. من بعد فيكتور كولون موان اي على جذر 3 وهنايا اي على جذر 3. هذا هو بسي دو تي ديالي. دونك هادي U1 U2 U3 هادي U1 U2 U3 وهادي U1 U2 U3. الوغ ملي كنجي نضرب لي زيليمون دو ماتريس ردوا معايا البال. هذا فينالمون غيعطيني لين.
دونك كندير واحد في واحد على جذر 3 0 0. الثانيه 0 ناقص جوج 0. والثالث شحال 0 0 1. متفقين؟ دونك نكتبوها كوم ميتون اش بار اوميغا واحد على جذر 3 اي على جذر 3 ناقص اي على جذر 3 نضربوها في لاكولون ديالنا. شنو هي لاكولون ديالنا؟ شنو فيها؟ فيها واحد على جذر 3 فيها ناقص جوج على جذر 3 اي وفيها اي على جذر 3. بيان. دونك دابا نحسب هادشي. ملي كنبغي نحسبهم سهله. شنو كندير؟ كندير لو برودوي سكالير ديال لي دو. دونك اش بار اوميغا ها هي نخليوها على برا. هذا في هذا هو واحد على 3 بلس هذا في هذا هو جوج على 3 بلس هذا في هذا هو جوج على 3. جوج جوج 4. دونك هادشي كامل شحال كيساوي؟ غيساوي 5 اش بار اوميغا سور 3. نعاود شنو درت؟ ضربت هذا في هذا حطيته هنا واحد على 3. ضربت هذا في هذا حطيته هنا. علاش؟ اي في اي او كاري. او كاري ناقص واحد تقاسم مع الناقص يزايد. عاود دمام هنا غتعطيني ماشي جوج تعطيني واحد بلوتو. واحد هنايا انا غلطت شتي. واحد هنا تعطيكم 4 هنايا. بيان. دونك هذه هي لا فالور موين 4 اش بار اوميغا سور 3. لا فالور موين ما غاديش تبدل حيت الا كانوا دوك لي تيرم ديال الاكسبونونسيال واحد غادي يكون هنايا والاخر يكون الكونجوغي ديالو. ملي غادي تضرب مع عمر الاكسبونونسيال غادي تحيد. دونك لا فالور موين ما كتبدلش اون فور يو ميزور دو طون. هنا غادي نحاول ندير غير برينسيپ كنا درناه قبل وهو لا فالور موين ديال اش ان انستون تي تي ايكال 0 كتساوي سوماسيون ديال لي بي ان بي دو ا ان فوا ا ان. بمعنى بروب ديال لا فالور بروبر فوا لا فالور بروبر. ها اللي نحسبو دابا هادشي. شحال بروبابيليتي باش نلقاو اش بار اوميغا؟ هي جوج على 3. دونك كنا جوج على 3 اش بار اوميغا زائد شحال لا بروبا باش نلقاو 2 اش بار اوميغا؟ كانت واحد على 3. دونك واحد على 3 2 اش بار اوميغا. وإلا جمعنا هادو جوج اش بار اوميغا زائد جوج اش بار اوميغا هي 4 على 3 اش بار اوميغا. وهادي سهل. هادي كتخرج لكم الريزولتا نيشان بلا ما نمشي ندير لا فورم ماتريسيال. اوتوماتيكمون كندير هادي. ولكن وقتاش؟ من يكون عندكم لي فيكتور برو لي فالور بروف باردون و لي بروبابيليتي ديالهم. الوغ هنا الا ما عنديش خاصني ضروري الزامي ندوز من هاد لا ميثود. بيان. دونك هذا اكزرسيس دابليكاسيون. نتمنى تكونوا فهمتوه. راني كنحاول ما امكن نشرح وكنحاول ما امكن انا نحط دي كيسيون بلاصتكم في راسي ونجاوب عليهم في الوقت اللي كنت نشرح. دونك اللي ما فهم شي حاجه مع اللي يكتبها في لي كومونتير. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو لو ماكسيموم بوسيبل اللي يقدر انه يتيليشارجيو له في لي جروب حيت الناس راه كاين اللي معذب في البلان ديال الكونيكسيون يلوح. ما تبخلوش على بعضياتكم بالمعلومات. اللي ما فهم شي حاجه اللي جاتو شي حاجه ناقصه اللي جيتو كنقاز جيتو كنزرب شي حاجه بحال هكا ما عليه الا يقولها. دونك كان هذا هو الفيديو فيما يخص لي بوستول ديال الميكانيك كونتيك. راني موجد لكم ان كونترول فينال نحاولوا نتريتيو في ديك 45 دقيقه يعني لي نوسيون دو باز وداكشي ديال الكالكول ولي كيسيون دو كور و ان بروبليم. متفقين؟ دونك هادشي فيما يخص هذا الفيديو. نشوفكم لا فيديو الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.